Coucou les filles، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله تكون صحتكم très très bien. اليوم جيتكم une nouvelle vidéo. كما تعرفوا la vidéo هذا c'est très important pour vous. Voilà حبوباتي، قبل ما نبداو la vidéo نتمنى تشتركوا في القناة وديروا اعجاب و commentaire ودعموا القناة هذه حبوباتي، وتبارطاجيوها مع صحاباتكم في les groupes تاع البنات avec la famille تاعكم bien sûr، هكذا باش تكبر عائلتنا. واذا احتجتوا كاش حاجة، اي فيديو او روتين، ما عليكم غير تخليوا لي في ال commentaire هكا، باه ان شاء الله اذا قدرت راح ندير لكم باذن الله. Voilà حبوباتي، اللي intéressée مع la vidéo تكمل حتى الاخر. نبداو حبوباتي. كما قلت لكم la vidéo هذا c'est très important ليكم نتوما، يعني لصحتكم bien sûr. عفوا البنات، سمحوا لي، صونا تليفون برك، ما علينا. كما قلت لكم la vidéo هذا مهم جدا جدا بالنسبة لصحتكم. كما تعرفوا البنات، كاين مرض هذا اللي منتشر في هذه الفترة، مرض كورونا. يعني البنات كاينين بزاف راهم يقول لك ما كانش منها، كاين بزاف يقول لك او ما نامنش به انا وما نامنش هكذا وما على باليش به. و non البنات، راكم غالطين في حسابكم. لازم ديروا الوقايه، كما يقول الوقاية خير من العلاج. يعني البنات لازم تحميو نفسكم من الجراثيم هذو، من الفيروس هذا. يعني كما راكم تشوفوا الحالة راهي تخوف، ما فيهاش لامان. Voilà حبوباتي، كما قلت لكم اول حاجة عندكم البنات هما هاد المعقمات antivirus désinfectant. كما قلت لكم البنات عندكم هادو البنات شريتهم. هذا البنات كان عندي من قبل، يعني سبق ودرت لكم في اساسيات حقيبة الطوارئ. شريته 12,000، والبنات هذا شريته اليوم 25,000. باين هايل ونصحوني به بزاف. وعندكم ثاني البنات واحد اخر، موديل واحد اخر. يعني البنات واحد تاعي، واحد تاع اختي، واحد تاع ماما. هذا البنات يتباع 15,000، شريتو 15,000. يعني هذا وهذا شريتو اليوم، وهذا كان عندي. والبنات اللي ما لقاتش هذو متوفرين في cosmétique ولا في la pharmacie ولا اي بلاصة، تشري هذا البديل هذا normal البنات. كحول جراحي عادي، ديريه كي تخرجوا برا البنات. يعني اغتنموا الفرصة، كل ما تخرجوا البلاصة ديروا هذا، ديروهم، حميوا نفسكم. وعندكم البنات ثاني الغسول هذا فينيس، اغسلوا فيه في الدار كل يوم، كل نص ساعة، كل ساعة. يعني وقت ما حسيتوا رواحكم قاعدين هكذا روحوا غسلوا يديكم، ما تستهزاوش بزاف parce que الميكروب هذا دقيقة ينتشر وخطير البنات، surtout البنات اللي المناعة تاعهم ناقصه بزاف، واللي مرض الكلاوي واللي دقيقة يقريبي، هادو معرضين للفيروس هذا. يعني البنات ما يغركمش واحد كي تشوفوها مداير قناع برا، كمامه ولا les gants، تضحكوا عليه وتقولوا كورونا كورونا. Non، عنده الحق bien sûr، حاب يحمي روحه هكذا باش كاع نيفيتيو المرض هذا. والبنات كيف كيف، يعني ما تحشموش برواحتكم، ديروا كمامه، ديروا les gants normal، ما عندكم ما دخلكم في الغاشي. الغاشي لو كان تبعوه يهدر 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 ما يحبش. الشعب تاعنا هذا هو. كما البنات قلت لكم هاوليكم les gants، شريتهم زوج ب1500. ورحت نشري البنات الكمامات هذوك، والله ما لقيتهم ni pharmacie ni parapharmacie ni والو، ما لقيتهمش، je sais pas علاه. المهم البنات كما قلت لكم احميو نفسكم وما تسمعوش الهضرات هذوك يقولك انا ما نديرش، انا مازال ما لحقش. Non، لازم تحمي روحك من دوكا هكا خير pour éviter les maladies. Voilà حبوباتي، ان شاء الله يكون يا ربي يعجبكم هذا الفيديو البسيط المتواضع. كما قلت لكم هكذا، كما قلت لكم ان شاء الله يا ربي يعجبكم. سمحوا لي راني نخلط في الهضرة، ما على باليش واش راني نخلط tellement هضرت بزاف، معليش. المهم البنات كما قلت لكم ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على الجرس هكذا باش يصلكم كل ما هو جديد. Voilà حبوباتي، تهلاو في رواحتكم، في فيديو لاحق ان شاء الله. و voilà، bye bye.